monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de l'analyse et commentaire d'une affiche. اليوم غادي نقراو الدرس ديال التحليل والتعليق على شي ملصق. L'objectif de cette leçon: analyser et commenter une affiche. الهدف ديال الدرس هو انك تحلل وتعلق على شي ملصق. هذه هي الدعامه كيف ما كتشوفوا مجموعه ديال لي زارتيست كاملين هنايا بينهم هشام الدبوز واشخاص اخرين وفنانون اخرين. هنايا مراكش دو ريغ هي مراكش للضحك. غادي ندوزو دابا j'observe et je comprends. قالك premier exercice: j'observe attentivement la fiche ci-dessus et j'indique oralement. قالك غادي نلاحظ الملصق اللي هنايا وغادي نجاوب شفويا على هاد الاسئله. son genre النوع ديالو واش اعلان de publicité de propagande واش دعايه او لا de sensibilisation او لا توعيه. هذا de publicité اعلان. son titre est Marrakech de rire. L'occasion de sa publication ou l'événement annoncé. قالك شنو هي المناسبه ديال النشر ديالو؟ اعلان الحدث اولا فوقاش تعلن شنو هو اعلان الحدث. et présenter les stars كيف ما كتشوفوني présente les stars de l'amour revient à Marrakech. L'exercice: les informations qu'elle donne, qui, quoi, quand, où. قالك المعلومات اللي كنقدموها كي، من، ماذا، كوا، متى، كون، أين، où. جمال أين شكون، من، جمال دبوز et d'autres différentes nationalités ou là des autres artistes. غادي ندوز دابا مباشره لهنايا باش بلا ما نبقاو مضيعين الوقت، حيت هادو ماشي هادو غير بحال كيعطيوكم ريفيزيون للدرس. la deuxième exercice: j'analyse la fiche en exprimant mes remarques et mes commentaires sur. قالك غادي نحاول انني نحلل هاد الملصق ونعبر على الملاحظات ديالي والتعليق ديالي. la mise en page de l'affiche. la mise en page de l'affiche c'est شكون اللي زعما خطط لهاد التخطيط لهاد الملصق. عندنا لا دات زعما التصميم ديال هاد الملصق. عندنا هنايا لا دات لو بتي تكست هو هذا لو تيتر. لي شين دو تيليفزيون ها هما لي شين دو تيليفزيون. غادي نكتبها لكم تنساليو نكتبهم لكم. سي زيلستراسيون الصور ديالو. الصور ديالو ارتيست فيه هنايا ارتيست دي زارتيست هنايا اي دي مونيمون هيستوريك وهنايا عندنا واحد المعالم تاريخيه. لو رابور ايماج تكست. قالك شنو هي النسبه ديال الصوره والنص، واش كل وحده مكمله الاخرى، واش الصوره مكمله العنوان والنص اولا شنو. سي وي ils sont complémentaires مكملون. زعما وحده كتكمل الاخرى، العنوان كيكمل الصوره والصوره كتكمل النص. النص هو العنوان، هو هذا مراكش دو ريغ. هنايا قالك لي كولور دومينوت الالوان السائده في هذا الملصق. عندنا لو كولور مارون كيف ما كتشوفوا هنايا كولور مارون. هنايا عندنا ان كولور كي ريبريزونط لا في مراكش. هنا كيف ما كتشوفوا هذا اللي في المعالم التاريخيه هذا
كولور احمر غادي للحموريه، حيت كنقولوا مراكش هي المدينه الحمراء. بون لي مويان داتيغي لو بيبليك، الوسائل اللي كتثير الجمهور، سي لو غرو تيتر. بون سي لو غرو تيتر. بون غادي نكتبهم ليكم باش اللي ما عارفش يكتبهم. بون ها هو كلشي اللي صوت لكم. هنايا عندنا لا ميزون باج دو لافيش، لا دات، لو بتي تكست، les chaînes de télévision, et ses illustrations, articles et monuments historiques. Le rapport image-texte, ils sont complémentaires. Les couleurs dominantes, la couleur marron, une couleur qui représente la vie Marrakech. Les moyens d'attirer le public, c'est le gros titre. Bon, on va dire tout d'abord l'autre page. La page 39. بون هي لا باج غادي نقرا جو ريتيان ونفهموها مزيان. هنا قالك بوغ اناليزي او كومونتي ينافيش، قالك باش تحلل او باش تحلل شي ملصق او تعلق عليه. جو repère les titres et les sous-titres qui ont justement pour fonction de guider لا ليكتور. قالك غادي نحدد العناوين والعناوين اللي فرعيه، العناوين زعما اللي ماشي اساسيه، اللي عندها واحد الحكم باش تكون وظيفه باش توجه القارئ او للقراء، باش توجه القراءه، باش تكون زعما توجيه للقراءه. اللي مثلا يجي واحد يقرا هي التوجيه ديال القراءه. Je dégage ensuite les informations qui répondent aux questions qui, quoi, quand, où, comment, pourquoi. قالك غادي نقوم باستخراج المعلومات اللي كتجاوب على الأسئلة. من شكون اللي في هاد كي هو من، كوا ماذا، كم متى، او أين، كومون او هي أو، كومون كيف، او هي فين هذاك الشيء أين، comment كيف، لماذا pourquoi. Je note mes remarques concernant la forme et le contenu de la fiche. قالك غادي نلاحظ الملاحظات ديالي المتعلقة بالشكل ديال محتوى الملصق. Je rédige mes notes en les mettant en ordre. قالك غادي نكتب الملاحظات ديالي ونقوم بالترتيب ديالها. بون غادي ندوز دابا لجو مونطرين. قالك جو نوت لي ريمارك. هاد جو مونطرين بون غادي نعطيها لكم نتوما اللي تخرجوها باش تبينوا لي انكم فهمتوا الدرس ديال لافيش ديال ليكري. جو نوت لي ريمارك اي لي كومونتير كي سو رابورت على لا فيش بريسيدونت. قالك غادي تلاحظ الملاحظات والتعاليق المتعلقه بالملصق السابقه. غادي تلاحظ في داك الملصق اللي صوبنا ديال مراكش دو ريغ، هذاك غادي تلاحظ الملاحظه ديالك والتعاليق ديالك المتعلقه به. شنو ما قلتي عليه هو هذاك. لا دوزيام اكزرسيس باش تتعلم تعبر على الراي ديالك. لا دوزيام اكزرسيس reçu de les présenter selon un ordre convenable. Par exemple, je commence par les remarques concernant la mise en page. Je passe ensuite au message transmis pour finir par un jugement sur la qualité de la fiche en général. قالك غادي نحاول انني نقدم بالترتيب المناسب. على سبيل المثال غادي نبدا بالملاحظات المتعلقه بالتخطيط، من بعد غادي ننتقل للرساله المنقوله، زعما شنو كيعبر هذاك الملصق، شنو اللي بغى يوصل لينا، اين رساله بغى يوصل لينا. وغادي نختم بالحكم على الجوده ديال الملصق بشكل عام. مثلا الملصق واش ملصق زوين منظم مزيان فيه لي كولور واضحين باينين زوينين. بون كوم سا. بون غادي ندوز دابا لجو انفيستي. قالك جو شيرش une affiche et je rédige un texte pour l'analyser et la commenter. قالك غادي نبحث على شي ملصق وغادي نكتب
واحد النص باش نحلو ونعلق عليه بالتنقيص او لا ماشي بالتنقيص، بالمساعده ديال الاستاذ ديالي. غادي نعلق على شي ملصق بالمساعده ديال الاستاذ ديالي والزملاء ديالي في الفصل، ويمكن لي نشرها في الجريده ديال القسم. شي ملصق انا صوبته نشرو نحلو ونعلق عليه. يمكن لي هذاك التعليق نشرو في الجريده اللي صوبناها في القسم. Bon, je m'évalue pour analyser ou commenter une affiche par écrit. Je suis capable de قالك باش تحلل او تعلق على شي ملصق كتابيا انت قادر على d'écrire la mise en forme de l'affiche، انك توصف تصميم ديال الملصق. dégager les informations que véhicule l'affiche، انك تحدد المعلومات اللي كينقلها الملصق. mettre en lumière le rapport texte image، انك تقدر انك تبرز الضوء على نسبة النص والصورة. définir clairement le message transmis، قادر انك تحدد الرسالة المنقولة بوضوح. exprimer mes impressions personnelles concernant l'affiche، قادر انك تعبر على الانطباعات ديالك الشخصيه على الملصق. بون هذا نتوما اللي غادي تجاوبوا عليه. بون غادي تكتبوا وي واش انكم قادرين ولا ما قادرينش ولا نو. بون سا لا فان دو سيت لوسون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس. ما تنسوش تحاولوا انكم تعلقوا على لقيتوا غير شي ملصق في شي موقع اولا في شي حاجه، حاولوا انكم تعلقوا عليه باش تحاولوا انكم تعبروا على الراي ديالكم. حاولوا تحلوه تشوفوا شنو فيه، التصميم كي داير، لي كولور، لي بيرسوناج ايتترا. بون سي لا فين دو سيت لوسون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنسوش ديروا لايك الفيديو، تشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. على au revoir la prochaine vidéo ان شاء الله.